اكتر حاجه انترستنج في الاوضه دي، لما احنا استلمنا الاوضه دي كنا بندخل كنا بنلاقي هنا السرير مكان الارت ورك الحلو ده، كنا بنشوف دولاب زي ده كده، بس كانت تفاصيله اكتر من كده. احنا بقى عملنا الحيطه الزياده اللي انتوا شايفينها دي حيطه احنا عملناها جيبسون بورد، عملنا جواها حاجه اسمها سلايدنج بوكيت دور. الفرق ما بين السلايدنج دور والبوكيت دور ان البوكيت دور بيكون في بوكيت زي كده زي ما انتوا شايفين، له جراب. الدريسنج بتاعتي انا جوه اقدر استخدم الدريسنج وما ازعجش اي حد نايم جوه. وحطيت هنا مرايه، وهنا كمان هنزود مرايه عشان تدي إيلوجن بالوسع، وطبعا لازم يكون في تكييف عشان دي اوضه ما فيهاش شباك. لما بنفتح هنا بيخش لي من الاضاءه الطبيعيه اللي هنا على المرايه، فبقدر برضو اشوف الالوان مظبوطه، ما تبقاش حاجه معقده قوي. عملنا الحيطه دي تمام عشان يبقى عندي برايفسي تام ودريسنج روم، مش مجرد ووردروب باين او دولاب باين في اوضه النوم. التفاصيل اللي اشتغلنا بيها في الاوضه دي زي ما قلت لكم اللي هي الوان كولر باليت، او يعني مش نود بس هنقول ان هي فيري كالم اند فيري انجيليك. الايفوري بدرجاته، الكومود ايفوري، الدريسر ايفوري، التي في يونت ايفوري، الفابريكس كلها ايفوري بباليتس او اكشلي ببرينتس او باترنز مختلفه زي ما انتم شايفين. دي تفاصيل القماش. حبينا نستخدم هنا المسامير الغامقه عشان تكحل شويه الفرنتشر، ما يبقاش كل حاجه فاتحه. زي ما كنت بقول لكم اعتمدنا هنا المسامير او التفاصيل بتاعه التنجيد تكون فيها ديتيل غامق عشان تكحل شويه الاوضه ما تبقاش فاتحه قوي. واللايتنج بتاعه الاوضه دي فيري سبيشال. احنا خدنا الاليمنت اوف ديزاين اللي في اللايتنج استخدمناه هو في الكومود بتاعي هنا. زي ما انتم شايفين الكومود فيه تفصيله لطيفه قوي اللي هي النوبز بتاعته. النوبز دي طبعا معموله احنا عاملينها يعني احنا عاملينها مصنعينها لنفسنا للكلاينت دي عشان ناخدها ماشيه مع الديتيل بتاع اللايتنج اللي في بقيه الاوضه، بس ما استخدمناهاش في بقيه التفاصيل. يعني جينا هنا عند الدريسر والتي في يونت استخدمنا النوبز بسيطه خالص عشان ما تبقاش تو بيزي. من ضمن الحاجات اللي كنت عايزه اعملها في الاوضه دي ان انا يكون عندي يونيتي شويه في الديزاين. كنت عايزه الدنيا تبقى سيمبل قوي، هو ايفر كنت عايزه نحس ان الاوضه كل تفاصيلها مع بعض. يعني جينا هنا البنكات اللي جنب الشباك عملنا منه كفر للسرير نفس اللون، عملنا 2 بيج بيلو كوشنز للسرير برضو هو نفس القماش بتاع السرير. لكن جينا هنا في الصوفه خلفنا في القماش، حطينا اكسنت كوشنز زي السرير لكن مع اختلاف الباترن زي ما قلت لكم والديزاين بتاع الفابريك. احنا في الاوضه دي اعتمدنا السيمبل لاينز والمونوكروماتيك باليت او اكشلي الوان كولر باليت اللي هي بتعتمد على اللون الاوف وايت او الكريم. هنا دي ستورج عشان لو عايزين نحط اي حاجه ليها علاقه بالتويلتريز. ده باب التويلت معمول مرايه عشان يزود الريفلكشن. حبينا نزود شويه تفاصيل في الاوضه، عملنا بانوهات. ولو بصيتوا على السقف الاخوه بقى الديزاينرز والمعماريين سيبنا اوفست من هنا ومن هنا سيبنا مسافه، وعملنا اندايركت لايت مكمل معانا. ولكن هنا بقى رجعنا عملنا تفصيله في السقف وعملنا كورنيشه بسيطه في بيت النور. كملنا بالتفصيله الاوفست اللي هي يعني رحلنا بيت النور مش الستاندرد اللي الناس كلها بتعمله، بعدناه عن الحيطه وسيبنا سبيس داير ما يدور، عملنا فيه ليد ودخلنا بيه تاني في بيت الستاره. من اكتر الحاجات اللي عجباني في الاوضه هنا البنش او البنكات، اقدر اقعد اصلي عليه، اقعد اشم الهواء، اتفرج على التي في، ولادي لو جايين يقعدوا جنبي وانا على السرير. اعمل ديزاين لحاجه زي كده لازم اعتمد السيمتريه، يعني اتليست لو يعني في حاجات ممكن ما تبقاش سيمتريكال بس في حاجات لازم تبقى سيمتريكال. هنا نفس البانو اللي فيه الابليك قصاده الناحيه الثانيه هنلاقي البانو بتاع السرير والسرير في النص وبعدين الكومود. مكان البانو بتاع السرير الحيطه فاضيه فيها التي في، لكن هنا قصاد البانو اللي فيه الابليك التاني لو بصينا هنلاقي فيه سيمتري. يعني انتوا هتبان جدا في الصور ان الدنيا هنا رد على بعض، ان المرايه دي رد على البانو اللي ورايا. نقطه انترستنج ثانيه قوي في الاوضه دي هي الكاربتس. طبعا دي احنا عاملينها كاستم ميد، وكان الفكره كلها ان الديزاين بتاعها هيكون ماشي مع الديزاين بتاع السرير وماشي مع بقيه الديزاين بتاع الاوضه. برضو حاجه تانية كنت عايزه اقول لكم عليها انا نسيت. على العموم قولوا لي ايه رايكم، لو في اي اسئله تانية تخص البروجكت ده يا ريت تعرفوني. باي باي.